بسم الله. السلام عليكم يا l'équipe. اليوم رجعنا لكم فيديو جاي ان شاء الله. فيديو هذا جيناكم فيه ان شاء الله استضافة عند مزرعة الطيب هذه. جابنا ليها قال لك اش مريقو فيها لاني قاس ساكن حداه ما راك فاهم. اليوم ان شاء الله عندنا نحصدو واحد الطبات تاع فصة، نحصدوهم نجملوهم ونبوطوهم ونرفدو البوط مرة واحدة كاع خدمة واحدة. وهذه هي بلاك اذا لقيتها راح تطول راح نخدم غير الحش والجميل والتبواط من بعد نخليه الرفود تاع البوط. هذه نعيطوا للطيب ونفروها معاه. وحبيت نريبوندي على بعض التعليقات اللي راهي تحفز فينا وتدعم فينا في كل مرة، اللي راهي يحفزوا فينا كل مرة. ربي يحفظكم على الدعم اللي راكم تقدموا لنا فيه، واللي راهي الناس اللي راهي تكتب تعليقات مريقلة راك فاهم. دركا الفيديو الجاي اذا عاودت لقيتكم خشيتم راكم ماكش تشوفي تقريبا في الفيديوهات كاملين راك فاهم. راكم تجوا في بعض الفيديوهات اغلبيتها تاع 19، كي ندير على 19 تجو، كي ندير على 22 ماكش تجو. عودوا ارواحوا لنا 22 خير، خاطش انا رايحين نقلبوها 22 ما 19 ما ساعدتناش. هذه هي، وربي يحفظكم و dédicace ليكم للصباح والراجعه ان شاء الله. كاع اللور كاع ما كانش دايما قال قدام. هذاني نعيط للطيب ونشوف. هو الطيب شنو واش راك؟ صباح الخير. لا الصباح لاباس. الحمد لله يا ربي خيرات. الحمد لله لاباس. هاك عيطت لي. ايه ارواح لي للدار لها ونتفاهموا فيها زين كاع ان شاء الله. راني موجد لك surprise مريقل كاع. خلاص مريقل. ايه خلاص ارواح لي عند الباب انت. وير يا تلوي اش راك؟ لا الحمد لله والله الحمد لله. مبروك ذو الخريده. الله يبارك فيك، نعقب عليك ان شاء الله. ان شاء الله نجيب خريده زينة نسقد بها ان شاء الله. ايه على سقد بها كرهنا من الابي. صحيت. ها خير لك خير لك. ها انت راك طبت مع الابي راك عندك وقت كاع. واحد هديه واحد كيف عندك بصح الشتاء القمار الجليد. لازمك كاش خريده زينة R4 ولا R12. ان شاء الله ان شاء الله انا نزيد الريق نروح لها ان شاء الله. إيه هذه تسقد هذه شقول لك فاهم تاع سلك بيها وخلاص، خير ما كانش خير من كرعيك. واي صح. هذا ايه هذا نروحوا لل surprise تاعك، نروحوا لها ونروحوا فيها ان شاء الله. خلاص ايه لضها شوي الحيط هي وقدمها هنايا باش تخلي الطريق القاشي. سن الكلب يعود ياكل كسر يروح هكذاك. ياسر ياسر هكذاك. اروح تشوف عديه. اروح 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 اروح. اليوم ال surprise تاعك راهي مريقله ان شاء الله. هذه هي ال surprise المازدا الحلوفه. هذه صرجي عليها كاع شحاله. هذه راه تقريبا ترفد كيما الطومبه هيليكس هذه. هذه تنفعك، هذه تاع برد وتاع شتاء تاع جديد، اخطر وين حبيت. صرجيها دلاع واطلع بها البليده 140 ما تطيحش من ال compteur هذه. والله ما تطيح. تلج بيك alliage ال poste لداخل كلش مريقل. عندك قدامي راه. رسل نهضر مع الحاجة مريم. والحاجة مريم صباحتي لاباس. ان شاء الله ان شاء الله نريقلو فيها نهار كاع نديرو فيها تحويسه مريقله ان شاء الله. وشكار الشعير راهم قالوا لي الجماعة عطوها لها زكاة ان شاء الله. تجيني القلة ونعطيك شكاير شعير ان شاء الله. سلمي عليها الحاج احمد اللي راه جاركم من هنا. راه قالوا لي ضربت الكورونا والله ما رحت ليه. هذا نروح مع الطيب تشوفه. نروحوا الطيبة. ايه نروح. ابو يلا روح روح اهدي نروح قدامك. يلا يلا. انا نشوف. المزرعة واش راهي رايحة تقول. بسم الله بسم الله. قلت لك هذيك هاك عارف صار جيها دلاع وما تخافش. صحيح. ودي مازدا تحمل الثقل. صحيح تحمل الثقل هاك عارف. هذا اللوحة نطيط اللوحة في ال parking Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Fearless. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly up away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. عاش الطيب. واش احمد؟ يا ودي طبنا مع ذي الحية بوطك حل ولد عمي، متوقعتش انا تقطع هكا. لا والله ليش كنت برد. راك عارف كون بوطناها بالبوط الصغير، راك عارف باللي عرفنا يا والبوط نسمح نبيع البحيرة ونرحل. نديرو بيطون نسكنو هنا وخلاص. والي يا ودي الله لا تعبك حل، تعبت طابت لي هناك، عارف راني ال clavier و la souris معولنا كلهم. حبيت برك نوصل message لهذاك قال لي راك ماكش فاهم اللعبة، اروح نعلمك ومش عارف شني، واي خلط في التعليقات يا ودي ارو راك مازال كاع مش واش رانا كنا نقصروا ورانا كاع. اروح نعطيك تاع انت راك تلعب لي تاع تليفون، دير الخدام يا خدام ومنا وكذا، راني لا خدام لا والو، انا راني كون نوريك ال map كامل نحرثها، راك فاهم؟ وشحال نقعد فيها يا ربي، نقعد فيها واحد 8 سوايع كاملة نقعد معاها، نحكم لك John Deere كيما ذا، ونحكم لك محراث تاع 10 سكك، ندخل عليها ال map كامل نحرثو، راك فاهم؟ فيها كاع واحد 1000 قطار. تجي نتايا بتليفون تقول لي كذا مش فاهم ونعلمك، روح دير خدام يخدم لك، روح ماناش انتاجك، روح احنا رانا من جماعة تيارت واطلق يروح من هي. Dédicace الناس تيارت وربي يحفظكم وكثر خيركم. ايه والناس اللي قال لي مرحبا بك في تيارت، يا ودي انتم اللي مرحبا بكم، ارواح وندير لكم قصعه تاع طعام ما تقداش، ارواح ونعرضكم من البحيرة، مرحبا بكم كل وقت وربي يحفظكم وكثر خيركم. التعليقات اللي راكم تحفزوا فينا وتريقلوا فينا، والله لا دوك dédicace ليكم من الصباح ما تقداش، حي اللي فيها ديما متابعين المريقلين، راك فاهم؟ من الصباح. وانت طيب زيد كيش ما توجه لهم كلمة. يا ودي يعطيهم الصحة والله لا ريقلونا صح. والله يا ودي التعليقات السلبية كذاك يريقل الواحد يولي يتقن عمله، راك فاهم كيما احنا نقولوا. خطونا كاع من هذيك. ايه ذاك انا يجيني واحد يقول لي ماكش فاهم وكذا وكذا، انا يكون جيت مش فاهم، انا نخدم لك كيما اليوتيوبر يلعبها الساعة زوجي من، انا راني طايب فيها، راك فاهم؟ انا راسي مفواري farming، يعني وقتها قلت هذيك الكلمة قلتها عن غير قصد، بالساعة ذاك كنا نشرح لك المعلومات اللي راه فيها ياك، بالك في الحياة الواقعية اللي رانا نزرعوا في القمح والشعير وصح نخدموا هذوك المعلومات وما كانش، راك فاهم؟ اللي دايرين في اللعبة في الحياة الواقعية ما كانش. ويا طيب ال prix تاعك شحال راك تحسبها انا حتى انت راك حابس، ترى قشاد ال volant مريح. 150 بزاف عليك. ايه ياسر عليك ياسر، وين تاك 150 راك نطلع بيها ولد عمي، فهمت؟ لا غالبة عارف هذا ال matériel ذا خير ربي كاع. هيا المهم هيا l'équipe تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في ساعة زينة ان شاء الله. حي اللي فيها دايما الناس اللي راح يتعلق زين، ربي يحفظكم، dédicace لكم الصباح. هيا تهلاو في رواحكم.